عليكم اخواني، انا وليد ورجعت لكم بفيديو جديد. بهذا المقطع يا اخوان راح انظف كيبوردات. صبر يا اخوان، شوف دقيقة صبروا كذا. اوكي وقبل ما نبدأ تحطون لايك والاشتراك وخليكم موجودين لنهاية المقطع. كيف بعد يمديني والله ما ادري. اوكي يلا خلونا نبدأ. طبعا هنا شوف الاشياء اللي فوق يا اخوان. ذا لا مو يمدينا عندي لأن ذي أنا ذي 150. بعدين أشياء نادرة يا إخوان تجيني وذا ويش يمدينا اشتريها، عرفتم؟ يلا خلونا نحط الكيبوردات. دقيقة بعلمك والله فكرة الماب. أنا أصبر نيجي هنا كذا. هنا عمال أوكي وفي ربيت، بس طبعا يعني اصبروا توني بادئ ما يجيني، عرفتم؟ اوكي وهنا نطور. هذا حق العمال وذا مدري ويش وذا سرعة وذا مدري ويش. اوكي خلاص والله اوكي. يلا خلونا نبدأ. اوكي وخليكم مدين نهاية المقطع. انا كم فلوسي يا اخي؟ ما اشوف شيء، انا توني داخل يا اخي دي ما اشوف شيء. اوكي ذا حلو. اوكي دقيقة ننظف صبونة. اوكي يبغى يخلص نظف. اوكي نحطه هنا. اوكي طيب اوكي نسوي خايس. اوكي خلاص والله كله خايس يا اخوان، والله كله خايس والله. اوكي نظف. اوكي نحطه هنا. اوكي نظف. اوكي يا اخوان شوف دقيقة يا اخوان، شوفوا انا بشوف الناس. دقيقة يا اخوان اصبر، ليه ما اشوف الناس؟ والله في ناس اقوياء صدقوني يا اخوان، بس في ناس فقراء. بس انا ما شفت اصلا يعني. وطفران عندي 3 روبكس، يعني ما ادري وش اسوي فيها ذي. وش اسوي فيها بالله؟ ترى انا يا اخي ما ابي يرحم امك يا اخي، انا حمار ليه اجي هنا كل مرة. اوكي نحط هنا يا اخوان. دقيقة ندبل فلوس، ندبل كذا ندبل. دبل. اوكي انا ما ادري كم فلوسي، بس هنا 500. اوكي ما جبت 500 دي ولا يا اخوان؟ اقسم بالله طفشوني درين. دقيقة والله عندي انا فلوس كثير. طيب ما ادري ليش ما يبغون يعني يعطوني. اوكي يا اخوان اقسم بالله بكتب لكم اسم الماب، نصيحة تلعبونه. لا ما ابغى. اوكي يجي هنا. اوكي انا غفرت على ذا، الله ياخذه. اوكي الربيت. اوكي 20,000 ذا. ذا ويش ذا ويش اخوان؟ دقيقة اصبروا ذا ويش اخوان؟ دقيقة اصبروا بخر ذا هنا وذا. اوكي ناخذه. وش جاني؟ الو ذي هدية ترى يا اخوان، اقسم بالله انه هدية ذا والله. وي يا اخوان في شيء هنا، اقسم بالله انه في شيء. طيب ابغى يا الله والله اجيب هالهدية ذي، والله ابغى اجيب، ماني دخل. يا اخي دز امه يمدينا نسوي اكثر من شيء تحت. اوكي يا اخوان شوفوا دقيقة مثلا نجيب. دقيقة اصبروا شوفوا يا اخوان تحت ما تشوفون. شوفوا تحت اخلص عندي 10. اوكي يعني بالكيبورد ذا يجينا 10. اوكي نحط. اوكي نجمع فلوس، ندبل فلوس صارت 500. اوكي نجيب عامل. ابغى اجيب يا اخي تكفى يا اخي ما في يعني. اوكي خلاص ما عليه. نطور بس كذا وخر يا ابوي دزامة. اوكي يا اخوان تكفون يا اخي، مو عشان يعني ما في ملل يعني كذا. اوكي ذا حلو والله بجيبه، جبته يا عمري. اوكي نضف شوكولاتة. اوكي بعد نضف. اوكي اخوان دقيقة صبروا صراحة
ابغى اشيل الوردي لان لا شيل كل الاشياء المخيسة دي، شيلها كلها. اوكي طبعا يا اخوان من ندر الاشياء اكتب لك هنا، عرفتم يا اخوان؟ وش كبست انا؟ وش كبست؟ اصوات الكيبوردات. دقيقة. الله والله انه حلو. اوكي الحين فهمت. دقيقة والله الحين فهمت يا اخوان. اوكي نظف. اوكي طيب الحين يمديني بجرب والله. دقيقة يا اخوان اصبر، انا بسوي لايك للعبة وبرجع. اوكي والله اسوي لايك يا اخوان، اقسم بالله ما ادري اعطيتها لايك ولا انا، والله ما ادري يا اخوان الصراحة، والله ما ادري صدق ما ادري، والله ما ادري، بس واضح اني ما اعطيتها. طيب نشوف الحين. يا اخي ما يضبط والله اني سويت لايك. طيب يا الله يا اخي ما يبغى. اوكي براحته خلاص براحته. اوكي اقسم بالله انها رفعت الضغط، اقسم بالله رفعت الضغط. القهر والله بصيح. اوكي والله قهرني يا اخوان. دقيقة بس. اوكي والله قهر يا اخوان، والله قهر. اوكي عادي ما عليه. صير. اوكي الحين وش بسوي بكل بساطة يا اخوان؟ باجي طور الحظ. اوكي بسم الله. والله حلو ذا بشتريه. اوكي والله جبت شيء نادرة. والله ذا حلو. دقيقة نشوفه. طيب كم يجمع هذا 37 وذا 30. اوكي والله حلو. اوكي والله بنظف يا اخوان، والله بنظف صدقوني والله بنظف. اوكي حطه هنا. اوكي دقيقة بس. اوكي نحطه هنا. اوكي نظف. طيب يا اخوان تدرون وش بسوي الصراحة؟ اقسم بالدقيقة خلنا من كل ذا الاشياء باجي يمديني اشتري عامل. هو قال لي يمديني. طيب والله هو قال لي يا اخوان. والله هو قال طيب انه يمديني. والله ما ادري الصدق عنهم. انا بصر هذه الهدية ما ادري وش، والله اني سويت هدية ورب هدية واو، اقصد لايك. والله ما ادري وش في امهم ذلين، والله ما ادري الصدق يا اخي ما يمديني يا الله. دقيقة والله احط كيبوردات كثيرة يلا عشان ما يصيحون يقولون الزمة. بس دقيقة نطور ذا يبوي ينقلع، وذا يبوي يطور الليل ما يبي. اوكي نطور ذا دورت اخلص. اوكي طيب نحطه هنا. اوكي يا اخي والله ما يشتري، وش اسوي له؟ اوكي شريت اشتغل والله اذا ما تشتغل اعطيك كف انزين، والله ما يشتغل اعطيك كف. اوكي نرفع سرعته. طور سرعته. الحين صار اسرع جمع لي. اوكي والله دقيقة اصبر بدبل سبيد. دبل سبيد. والله غالي. اوكي طور الحظ. طور اوكي خايس. اوكي والله ذا حلو. دقيقة اصبر وش بسوي؟ اول شي بنظف ذا. اوكي نظف ونحط هنا. اوكي الحين نجيب ذا برضو اخوان. دقيقة بجيبه اصبر. اوكي نشوف كم يعطي. ذا اتوقع انه حلو يا اخوان، اوكي نحطه هنا. اوكي بسرعة. اوكي كذا. اوكي الحين ندبل مع ذا ندبل معاك ترى عشان بس انا احب الشغل. لا مو يعني لازم يكون انسان يعني ذا وش يسمونه يا اخوان والله ما ادري، بس الزبدة خلاص. اوكي اقسم بالله اني لا اسويه. والله صار شيء مش في ما يزبط يا اخوان. اوكي يا اخوان صراحة انا بكمل تنظيف ذا بعدين برجع لكم بشتري اشياء، عرفتم؟ يلا ما بتأخر عليكم.
اوكي يا اخوان، نظفت منها شوي وذا جاني. والله بشتريه صدق. ما يمديني. وش يبغى؟ دقيقة يا اخوان اصبروا. وش يبغى له ذا؟ اوكي. كم؟ اوكي شريتها. اوكي دقيقة، قبل ابغى ذا انظف ذا. خلصة بسرعة هانت. يلا نحطها عشان ندب الفلوس. اوكي يا اخوان، طبعا انا والحين مو من الفلوس، جالسة انظف واشتري اشياء، عرفتم؟ وكل حين بدب الفلوس يا اخوان، بدب الفلوس وبرجع لكم. اوكي يا اخوان، بعد ما جمعت شوية فلوس وصلنا حق الربيع، والحين نشوف وش بيطلع. دقيقة نطور تكة بس. اوكي يلا بسم الله. اوكي يا حبيبي لما نطور الحظ شوفوا بيصير 4 بعد شوي ومخيس. يا خلاص يا شيخ بحط. وش لو يطلع لي ذاك يا اخوان؟ ابغى ذاك، تكفون شوفوا. اوكي ما بيطلع لي شيء. حسب كويس يا اخي. ابغى ذاك ذا اللي فيه ذا نور. ذا مو بنادر واجد، بس اجيب حلو. اوكي بسم الله ننظف. اوكي انا مطور هنا يا اخوان، طورت الكيبوردات. الحين يشوف يا 4 مليار. طيب اخوان تدرون وش ودي؟ والله بسوي ريبير صدق. الكيبوردات يمكن تبقى بس تطير فلوسي وتطويراتي، اظن انه كذا. اوكي ذا كذا بس يعني يمكن عادي نسوي ريبير. يعني خل ذا دقيقة ينتبر هنا يجمع. اوكي ذا كم يعطي يا اخوان؟ دقيقة الكيبورد ذا كم يعطي لو سمحت؟ كم يعطي؟ حطه كم يعطي؟ 50. اوكي حلو. طيب ذا الأعشاب أكثر. اوكي يا اخوان اقسم بالله شوفوا كيف برجع فلوسي. شوفوا كيف تتدبل. ما قاعد التدبيل شفتوا؟ واقسم بالله يا اخوان سووا ريبير يفيدكم. عادي لو تطير التطويرات الحين اطور وادبال هالتطويرات عادي. اهم شيء اني ارجع. اوكي كويس الحظ صار نوعا ما الحين. والله صدق نجمع ندبل ليه ما يجي ونشتري هنا عمال. اوكي فاشتغل. صح انا ما طورت هنا. اوكي دقيقة اصبر، والله صدق بعد شوي بطور، بس دقيقة بس. اوكي يا اخوان والله بسوي لكم جزء ثاني، بس يعني حطوا لايك يعني، بس حطوا لايك يعني عشان اسوي لكم جزء ثاني. اوكي يخلص. اوكي نطور ذا ونطور السرعة. انا طورتها هنا. نطور. اوكي خلاص طفرت. ما يمديني بشيء. يا رب اطور يمديني. اوكي يمديني الحين، بس الحين تدبيل فلوس تدبيل. اوكي يا اخوان بس دقيقة ندفع. دي كم يبغى لها يا رب؟ 12,000 صح؟ اي والله 12,000. والله بجيب. يمديني اصلا. دقيقة اصبر. جيب اخلص 12,000. ايوه جمعها يا عمري جمعها. اوكي الحين نشتري يا اخوان. شوف انتوا تدرون وش طلع لي؟ واقسم بالله شيء مرة نادر يا اخوان. بوريكم كم يطلع. شوفوا حطه. اوكي شوف كم 500. والله اجمع. هيا تعال هنا. اصبر دقيقة اصبر. انا بشتري عمال يا اخوان، والله بشتري عمال واجد. بس دقيقة اصبروني الزبدة. بس اصبروني يا اخوان. الله بسوي يا اخوان اصبروا. بقسم بالله بسوي لكم مقطع ريبيرثات زين كذا، مقطع خاص بالريبيرثات. اوكي سوي يا حبيبي. طور يا عمري. اوكي بس يا اخوان قبل كل شيء الحين يعني نتاخر حتى ننظف. فوش بسوي؟ انا بوريكم وش بسوي. دقيقة اخر نطور. اوكي طفرت. طيب ذاك يا اخوان ما ادري وش اسمه. شاني ذا والله ما ادري، بس صوره. اوكي ما ادري وش صار الحين، بس اتوقع ان التنظيف صار اسرع. شوفوا كذا بثانية احسن يا اخوان. احسن اقسم بالله احسن. اوكي خلاص. اوكي خلاص.
احي فلوس يا اخوان والله صارت مرة كثيرة. اوكي طور. اوكي الحين صدق ابغى احط هنا كيبوردات عشان ذولين الاغبياء يجون هنا وما يورطوني، عرفتم؟ اوكي اخوان والله معلق ترى. ندبل احي فلوسي كم بالربيت. اوكي يدبل فلوس وذا. اوكي نطور ذا ونطور كذا، نطور ذا ونطور ذا ونطور ذا ونطور ذا ونطور ذا. اوكي يا رب نطور هنا. اوكي نطور كذا نطور كذا. اوكي والله طورت واجد يا اخوان، طورت تطويرات واجد وفرت. والحين وش بسوي بتقولون؟ دقيقة اصبروا خليني انظف ذي برضو ذي دقيقة. اوكي الحين وش بسوي يا اخوان؟ دقيقة بحطهم هنا عشان يجون الحمير ذولين يجون هنا. ألا الفولد. وش دخل الفولد؟ أقصد الفوليد. أوكي نطور. أوكي والله جامد. أوكي الحين جامد رسميا. سويش بطفر على الحظ، بطفر عليه الحين. شوفوا بيجيني أشياء جنونية يا إخوان الحين، أقسم بالله أشياء جنونية. شوفوا زي ويش. دقيقة أنا ما أبغى أتخجل. اوكي يا ابوي وش اللي يطلع لي ذولين المبتدئين؟ شفتم؟ ما قايل لك. 90,000 صدقون الله جمع 90,000. بجمع 90,000 والله. جمع 90,000. جمعوا والله ما تجمعون أعطيكم كيف تفهمون. يلا يا مبزرة. اوكي دقيقة نطورهم الحمير ذولين يعني. مش ما قلنا شيء الحمير ذولين نطورهم. اوكي ندبل يا اخوان والله بجيب 90,000 وبعدين برجع. دبلت فلوس يا اخوان، دبلت فلوس رسميا، دبلت فلوس تدرون. اوكي الحين دقيقة اصبر بطور الحظ. اوكي صار 5 دبل. 5 دبل حظ والله كويس صدق. الحين يطلع لي اشياء جنونية. اوكي والله ابغاه صدق. اخلص راح احط رجلي بحلقة ذا يا ابوي، ما يطلع لي اشياء يا اخي. دقيقة ذا وش؟ طيب ذا وش؟ 5 اوكي والله ما ادري، بس الصدق خلنا ندبل كذا. ندبل يا اخوان. شوف تدبيل. طيب هل لو طورت كذا، هل يعني سؤال هل بقدر؟ القهر. اوكي دقيقة يا اخوان ليش؟ اوكي دقيقة الربيت والله ما يحتاج يعني بس. اوكي دقيقة ندبل. اوكي خلنا نطور ما ادري ما ابغى. اوكي لا ما ادري وش طلع لي. لا أشوى لو إنه طلع نادر بنهبل والله. كويس يمكن. والله كنت أبي يا أخي. هلا حتى لو رخيص. طيب أبغى أجربه ما شفته يا أبوي. حمار. كذا لو راح علي بنجن. زين لو راح علي بنجن. كنت بنجن لو راح علي ذا. اوكي حطها هنا الكيبوردات. اوكي يا اخوان. اوكي الان ماشيين صح. اوكي ذا كذا خلاص بس كذا. اوكي طور. اوكي بسم الله نطور. اوكي هنا مدني يا اخي ابغى انضم. يرحم امك يا اخي. ما عندي ما عندي روبوكس طفران انا يا اخي.
طيب نطور سرعة واحدة وإذا نطورها اوكي إذا نطورها ما يمكن. اوكي والحين صرنا مرة سريعين فهذا الشيء المطلوب. ياب بسم الله نحطهم كلهم يا اخوان، نحطهم كلهم هنا كذا. صح لا مو كلهم خلي تكفى، ما ابغى شيل ابغى ارجع يا بوي معلق ورب الكعبة بنهبل والله انك انا معلق يا اخي. اوكي يا اخوان في اشياء مخيسة الحين لازم اشيلها. بيقولون وش هي الاشياء مخيسة؟ انا بقول لكم اخوان اشياء مخيسة، عندي اشياء مخيسة مرة الحين بقول لكم. انت وش الحين بقول لكم دقيقة بس. اوكي حط هنا كيبوردات يعني كذا عرفتم، حطيناهم. والحين ان شاء الله لان اعمالي يعني صاروا طقعة بالمية انهم يشتغلون، يعني 7% انهم يشتغلون، يعني تكفون يا اخي. انا ما ادري من ويش، هل اعبي ولا اطور يا اخوان؟ انا طورت اخاف ولا اقول لك والله اذا ما يجيني الحين بانجن. لا طيرت فلوسي بس والله يا اخوان. الحين شوفوا ايش بسوي ريبيرت، بس اوصل ريبيرت ده. ايوه بسوي صدقوني والله اسوي، انا حلفت والله لا اسوي والله ما اهتم. وده مخيس يا ابوي دقيقة اصبر اسحب عليه ذا يا بوي وربي الكعبة رفعت الضغط الماب مع الجوال. اوكي انقلب الزوم ما ابغى. اوكي بسم الله يا اخوان طور الحظ. اوكي ليش انا طيرت فلوسي؟ لاني حمار. اوكي ما عليه خلاص ما عليه. اوكي مع شوي يا اخوان بدب الفلوس وبرجع لكم. اوكي يا اخوان جبنا الريبيرث بس كذا جبناه نبشركم. بسم الله الرحمن الرحيم خليهم ينقلعون. شوفوا يا اخوان كيف برجع الحين كل الدبلونية اللي راحوا مني بكل بساطة. شوف الحين اوكي والله ما ادري، بس اول شيء يعني بس كذا خلاص يعني نيجي كذا يعني هذا الشيء بسيط. اوكي يا اخوان بعبي كيبوردات وبجيب اشياء نادرة وكل شيء بعدين برجع لكم. شوفوا يا اخوان انصحكم تسوون ريبيرث، اقسم بالله ذا اطول مقطع بالسلسلة يا اخوان. احسك 7 اوكي ما يهمني. اوكي ده 90,000 انا ليش ما شريته؟ انا نشتري ذا بشتري ذا صراحة. اوكي يا اخوان ما يقول لي اوكي طور بطفر عليه للحظ بطفر عليه والله خليته اقوى شيء عندي يا اخوان. اوكي والحين يعني ذا السرعة. اوكي طولنا السرعة بعد. اوكي الحين بسم الله. اوكي يا اخوان امزح ذات مثيل انا ما صحت يا اخوان. شفتوا 1000؟ لا او ماي جاد. والله ابغى والله رجع والله ماني دخل والله لجيبه والله لو ويش والله لجيبه والله انا حلفت اقسم بالله لجيبه ماني دخل والله لجيبه والله لا يرجع. ماله المقطع لو سنة ايوه بالله والله اني انبسطت بس جاء يا الله ابغى لحظة بس لو يجيني لو جاني بشحن امزح لو جاني بطيع. اوكي ذا وش او ماي جاد يا حماري انا يمكن نسوي دبان. اوكي ماكس دقيقة اصبر دبل كذا نسوي برضو دبل كذا كم. اوكي والله بطور فلوسي يا اخوان. شوفوا لازم انا اشتغل يعني بعد مو عشان عندي عمان اشتغل اصبر عن ابوكم تشتغلون. امزح بس يعني نكون فينا رحمة عرفتم الزبدة كذا. اوكي طور حضنوني. اوكي صار يا اخوان شوف 6 دبل حظ واذا ما يجيني يا وينه يا سواد ليلة
بجينا. شوف يا اخوان، ده ابغى بس لو يجيني. والله اجيب اخوان، اقسم بالله حمار يجي كذا. ترى يعني ترى مستعجل. شوف ده الزمة والله ماني دخل. كان 256 يعني حمار. شوف يا اخوان، بس ابغى اسوي كذا يجينا اشياء نادرة. شفتوا ورب الكعبة جاني. ما ادري والله بدري يا اخوان، والله بعيد المقطع بالبطيء كذا بالبطيء. دقيقة نشوف الوقت. والله العيد بالبطيء. الحمد لله اني ما سحبت عليه. ده يا اخوان تعويض. والله انا حلفت يا اخوان بخلصه كله، بجمع فلوس وبرجع. الحمد لله خلصتهم كلهم بمسجين يا اخوان، نادر. والحين جبت عامل. خلاص الحين يا اخوان. ابشر بي. اوكي الحين ما عندي شيء. بسم الله يا رب، ابغى اجيب ذاك. لا ضيرت فلوسي كلها، بس خلاص تصير. اوكي ما في شيء لحد الان يعني. انا اظن نجيبه. والله يا اخوان بجيبه، يستاهل. بجيبه والله يستاهل. اوكي يا اخوان، شوفوا وش بسوي الحين. يعني كذا بس نطور ذا. ما عندي تطويرات من الريبيرث، نسيت اطور. واو والله نسيت اطور. وانا اقول وش فيه يا اخوان، وانا اقول وش ناقصني يا ابوي. الحين شوفوا تدبيل الفلوس. دقيقة، انا سويت ريبيرث. لا انا طيرت فلوس لاني حمار. عرفتوا ليه يا اخي؟ ابغى الهدية دي يا اخي يا الليل. اوكي خلاص. اوكي يا تجميع الفلوس يا اخوان، والله تجميع فلوس كذا. تدبيل فلوس. تدبيل. اوكي خايس. لا اقسم بالله لو اني سويتها، لا اني انهبل. وش ابغى له يا رب؟ هذه الخضراء. اوكي ماي جاد 6 مليون يا اخوان. بقول لكم شيء. هنا انا بنهي المقطع وببقى اجمع لذان زين، ولا اوقف المقطع بوقفه. هي ابوي خلاص دقيقة اصبر، انا بدبل كل شيء. بدبل معهم. اوكي يا اخوان، هنا وصلنا لنهاية المقطع. تنسوا تحطوا اللايك والاشتراك، وصلوا هذا المقطع يقعد لايكات. واسف على السحبة يا اخوان، يلا مع السلامة.